سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جبت لكم وصفه جديده، وصفه جداتنا، وصفه الطمينه الحلوه اللي نستعملوها في كامل مناسباتنا. في كامل الافراح، في كامل المناسبات، في اي فال هكا يكون مليح، نفرحوا له. نخدموا هذه الطمينه. يعني الطمينه الشاويه على اصولها كما يديروها جداتنا. تجي طريه بنينه هايله بزاف، يعني بزاف بنات على بالي وصفه قديمه والناس كامل تعرفها، ولكن بزاف بنات ما يعرفوش يخدموها مليح وتجيهم يابسه، تجيهم ماهيش ميدمه مليح. نقول لكم تبعوا معايا الوصفه، على بالي راح تعجبكم. شوفوا كيفاه جات طريه وهايله بالبزاف بالبزاف. نتمنى تعجبكم الوصفه. دونك اول حاجه في الوصفه تاعنا اللي هي الغرس. الحاجه الاساسيه في الطمينه انه الغرس يكون مليح. لازم الغرس تاعكم يكون مليح. انا صراحه ما شتيش هذاك الغرس المرحي تاع الكيلو اللي يتباع بالكيلو، ما يجيش مليح. نشتي هذا تاع البطانه هذه الصغيره، يجي بزاف هايل. شوفوا معايا كيفاش طري، يعني جا هكا من الحانوت، بزاف طري بزاف هايل. شوفوا معايا، يعني رائع الغرس هذا تاع البطانه هذه الصغيره. كيما قلت لكم هذاك تاع الكيلو ما نستعملوش بزاف. دونك الغرس تاعي بعد ما صفيته من العلف وهذوك الريوس اللي يكونوا في التمره، يعني هنا قصدت ما نرحيهش هكا باش يبان الغرس في الطمينه. قصدت ما نرحيش بالعاني كيما كانوا جداتنا بكري يديروه، امهاتنا يديروه. دونك عندي كونتيتي تاع الغرس. انا نخدم عيني ميزاني. اللي ماهيش مولفه تخدم عينها ميزانها، اللي ماهيش مولفه تخدم الطمينه، تستعمل كيلو تاع غرس ودير 250 غرام مارغرين، يعني مبدئيا. من بعد اذا كان شافتها ناقصه في اليدان تاعها، تزيد ذوب شويه مارغرين وتلوحها. دونك انا بعد ما صفيت الغرس، نلوحو في طاوه هو 250 غرام مارغرين. نحطهم يذوبوا مع بعضهم على نار قليله حتى يذوب لي هذاك الغرس كامل. شوفوا هنا المارغرين بدات تغلي. بعد ما يذوب لي هذاك الغرس، اروح نقلي الدقيق تاعي. شوفوا كيما هنا حطيت دلوش برك في المقله تاعي، ونقص له خلاص ونبدا نقليه على نار قليله، ونحرك في كل مره نحرك الدقيق تاعي باش يجيو الحبات كامل حمر كيف كيف. ما تجيش حبه بيضه وحبه محروقه، لازم كامل الحبات يجيو حمر كيف كيف. ما نخليهاش تحمر بزاف، يعني موايا، ما خليهاش تحمر طول بزاف. المهم يطيب السميد تاعي. بعد ما يكون طابلي الكونتيتي اللي بغيتها. دونك ما ديروش السميد بزاف. اللي ما تعرفش، ما ديرش مع الاول سميد بزاف القصعه تاعها، ديري شويه برك وحطي الغرس تاعك والمارغرين. كي تبداي تخلطي، اذا كان جاتك طريه بزاف بزاف هاكي تزيدي شويه سميد، واذا كان جاتك يابسه جاتك نورمال هاكي ما تزيديش. اذا كان جاتك ناقصه ليدام هنايا ثاني تزيدي مارغرين، زيدي ذوبي شويه مارغرين وزيدي لوحيها. دونك انا هنا السميد تاعي بردته شويه بيسك سخون، ومع الغرس والمارغرين سخونين بزاف. لازم نبرد شويه ساعه السميد تاعي، ولكن ما نبردوش بزاف باش الطمينه كي نجيو ناكلوها تكون هكاك سخونه ومليحه. على بالكم بلي الطمينه تشد هكاك سخونه. شوفوا كيف راني نرحي، ويعني سخون عليا بزاف الغرس والمارغرين، ولكن لازم نخدمهم بشويه بشويه، ندخلهم في بعضهم، نحكهم مليح. كما قلت لكم انا القيس تاع المارغرين والغرس كي جاوني نورمال، باسكو موالفه نخدمها. اللي ما تعرفش كما قلت لكم، اللي ما تعرفش دير كيلو غرس 250 غرام مارغرين، ذوبهم مع بعضهم كي تلحهم في الدقيق تاعها. من بعد اذا كان جاتها ماهيش ميدمه بزاف، جاتها يابسه، تزيد شويه مارغرين، تذوبها وتلوحها. هنايا في المرحله انا هذه قد تقدري تذوبي المارغرين وتلوحيها نورمال. شوفوا هنا الغرس تاعي كيفاه راهو يبان. كيما قلت لكم انا هكا قصدت خليته هكا بالعاني، ما رحيتوش باش يبان هكا في الطمينه. شوفوا لي دم في يديا، راهي مليحه وراهي طريه هايله. يعني خرجت واحد الطمينه رائعه رائعه جدا، بنينه بزاف، سيرتو قاعد الغرس تاعها مليح. كيما قلت لكم الاساس تاع الطمينه هو الغرس كيكون مليح. لازم الغرس تاعك يكون مليح باش تخرج لك الطمينه مليحه. كيما رحيت انا الغرس، اكيد ساعات يكونوا لي نلقى هكا حبيبات تاع التمر يابسين. الغرس تاعي مليح، يعني الحبيبات ما همش يابسين بزاف، تقدري تفتيهم برك بيديك. واذا كان لقيتي حبيبات يابسين بزاف نحيهم، ما تخليهمش في الطمينه. دونك هكا هذه هي الطمينه تاعنا. تحكيها مليح مليح بين يديك باش يدخل هذاك الدقيق كامل في الغرس والمرقارين، وتبداي تشكليها. تقدري تحطيها كيما هكا، تاكلوها هكا فقط. تقدري تشكليها في ليمول، المول تاعك اللي تحبي. انا هذا هو المول اللي استعملته، المول تاع المعمول. واش حطيت له؟ حطيت له ساشي فقط باش تسهل لي الحبه كي نجي نديمو ليها.
ما تلصقليش في المول. هكا ونحي الحبة بكل سهولة، ونعاود حتى نكمل كامل الطمينة تاعي. تحبي ديريها كيما هكا، تحبي يعني تبسطيها كامل ومن بعد تقصيها مقرودات، كل وحدة كيفاش تحب الطمينة تاعها، ولا تاكلوها كيما هكا تحطيها في صحن وتاكلوها كيما هك، يعني تزيين اختياري. ولكن الاساس هو الطمينة كي تكون طرية وسخونة، الطمينة تحب تتكن سخونة. دونك حبيباتي، هذه هي الوصفة تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. اللي ما تعرفهاش ولا اللي ماهيش مولفة تجيها مليحة، تبعي فقط هذه الوصفة تاعي، ان شاء الله تعجبك. ونقولكم الى اللقاء حبيباتي في وصفات اخرى، في فيديوهات اخرى. وما تنساوش لاول مرة تشوف قناتي ما تنسايش لايك لا فيديو واشتراك في القناة باش يوصلوا كامل الفيديو تاعي وكامل الجديد تاعي. نقولكم الى اللقاء حبيباتي، نتمنى تكون الوصفة عجبتكم.